يخليك لي يا غزالي ونطير معاك في العلالي، ما خلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. يخليك لي يا غزالي ونطير معاك في العلالي، ما خلي الوقت يسالي يا حبيب الروح. وانا ومن لاقانا عجباني فيه رزانا، طيبة القلب والحنانة شكون في حالي انا. وانا خير عليكم البنات، كي صبحتوا لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير، ونتمنى انكم دوزوا هذا الويكاند بخير وعلى خير. اول حاجه غادي نفطروا ان شاء الله، ومن بعد غادي نخرجوا واحد الخريجه، وها نتوما معايا ان شاء الله بحول الله. وهنا كيف كتشوفوا البنات، دابا من بعد ما سالينا فطرنا كملنا جمعنا روينا، دابا غادي نخرجوا، غادي نمشيو ان شاء الله للطبيعه، نبركوا واحد شويه. المهم ما عرفتش من بلاصه غادي نصد واش لسبيت وسيدي حجاج واش باقا ما عرفتش. المهم البلاصه اللي غنمشي لها غادي نشاركها معكم. من بعد ان شاء الله عاد غادي ندي تكاشط لخديجه المحل ديالها. بالنسبه للبنات اللي سولوني على المحل، انا ما عرفت هذيك البلاصه سمحوا لي البلاصه فين كاينه بالضبط. المهم هي راه شارع الفيدا وكتطلعوا للفوق. المهم ان شاء الله ملي غنكون غادي عندها غنحاول نشد لكم الطريق اللي غتطلعكم عندها. البنات اللي هما طلبوني عليها وبغاو يعرفوا العنوان ديالها. المهم هنايا الطبيعه ما شاء الله على شحال غزاله. انتم احنا مازال شادين الطريق، انا وبنتي وراجلي وهودا معانا. المهم عجبتنا هاد البلاصه هادي، غادي ندخلوا غير هنايا. هاد البلاصه هادي بحال غاديين على طريق سيدي حجاج. ها نتوما يعني الدنيا ما شاء الله راه عامره. هنا جبت جنات كتلعب شويه، باباها مشي جبنا باش نتغداو، وانا غادي نبركها في هاد الزعلوله هادي، هي كتزعلل تلعب شي شويه. المهم انا راه جالسه وخليت معاها هدى كتلعب فيها. المهم غادي نحاول نشارك معكم جنات وهي كتلعب شويه في الزعلوله. بالنسبه للبنات اللي غيبغيو يجيو لهاد البلاصه هادي، كتفوتوا السبيت بشويه، يعني كتفوتوا اول دخله كتبان لكم هي هادي. دخلت معاها انا وبركنا. شو انا باركه دايره كريسي شفتوا. خرجي بها من تما جنة. وهنا كيف كتشوفوا البنات، من بعد ما لعبنا جنات شي شويه، المهم جينا بركنا هنا في الطبيعه. صافي راجلي مشي يشوف لنا شي حاجه نتغداو بها. انا جالسه انا وهدى وجنات. ايوا الطبيعه زوينه بصراحه، والدنيا فيها الناس، يعني الدنيا عامره، العائلات جالسين، اللي كيطيب اللي كيشوي اللي داير طويجين. واحد المرا سيره كدير في كسكسو، والله العظيم. تيدير في كسوه، ولكن هما شي كسكسو تقريبا شي 3 ولا 4 العائلات جالسين مع بعضياتهم، 4 طوموبيلات ودايرين البرمه وسيرين يا لاله كيطيبوا. ايش دوماج انا ما كنتش دايره كاع بروغرام اننا غنخرجوا هنايا، وما كون جبناش حنا الطويجين وقادينا شغالاتنا، ولكن للاسف مره اخرى ان شاء الله. المهم الطبيعه راه زوينه. هانتوما الوليدات تيلعبوا، عرفتوا الشمس ضاربه فينا، وكان يكون عرفت راسي غادي نخرج نجي هنا، كنت جبت لاطونت اللي عندي درناها على الشمس وبركنا. ولكن المره الجايه ان شاء الله غنديروا شي خروجه زوينه. شوف اش دايره فيا البنات، شوف اش كدير فيا، عاد تكيتلع على رجلي بدات. شوف ندير لك ماساج. شوف باغا دير لي الماساج، هرسني هات. واحد البريكه زوينه البنات، وحق الله العظيم غزاله ما شهيتكم فيها. فين باغا تطلع 5 دراهم الواحد. شوفوا شعكاتني هاتو زويونه والله زويونه. زين ايامك هاتو. شوفوا مازال كتشعكك فيا. كيف كتشوفوا البنات، ها هو جاب لنا الغدا، جاب لنا الطويجين، وهنا جاب شويه الكفته والخبز. صافي غادي نتغداو، ومن بعد ان شاء الله نرجع معكم. حنا حطينا الطونبيله هكا، مديره لنا شويه ديال كبيله في كاس، كبيله في هكاك صافي. غادي نتغداو، من بعد كيف قلت لكم نرجع معكم. هنا كيف كتشوفوا البنات، من بعد ما تغدينا وسالينا، فدابا راجعين شادين الطريق. ان شاء الله غادي نمشي ندي لخديجه التكاشط ديالها، ومن بعد غادي ندي هدى البسكوره. المهم خليكم معايا. هنايا طلعه ديال السبيت هادي، ولكن ملي غنبغي نشارك معكم البلاصه ديال خديجه غادي نوريكم، غنقول لكم منين دزت ومنين مشيت. هنا شديت لوطوروت، من بعد ما خرجت من
طريق التسبيج ودزت على اناسي ودزت على داري وكلشي، شديت الطريق ديال لوطوروت. الطريق ديال لوطوروت ها نتوما هنايا كاين بن مسيك، سباته، عين الشق، مديونه، غتخليوها ما تدخلوش منها. غادي نمشي نيشان مازال غادي ندخلو على ديال عين الشق، نخليو ديال القريعه ونمشيو على ديال عين الشق. ديال عين الشق هي دي اللي غنطلع منها دابا. غادي ندوزو ان شاء الله على جامع السنه. جامع السنه ان شاء الله غادي ندوزو عليه، وغادي نهبط حتى للراس التحتاني، يعني حتى للشارع ديال الفيده. المهم ها نتوما هذه هي الطلعه ديال عين الشق. انا حاولت نبقى ما نقطعش معكم فيديو باش تعرفوا البلاصه اللي دخلوا من عند يعني اللي جاي يدخل عند خديجه من هاد الطريق هذه، واللي يدير الطريق ديال شارع الفيده. ها نتوما هنايا فين كاين جامع السنه هو هذا. غادي نحيدو ان شاء الله من السطوب ومن بعد نكمل معكم الطريق. انا كيف كتشوفوا هبطنا على الشارع كامل ديال جامع السنه، يعني ما درت له كل هكا. انا هاد البلايص ما كنعرفش الاسماء ديالهم بزاف، حيت كاين دومارس هنا وكاين درب سلطان وكاين بزاف د الحوايج. كاين شي حوايج اللي ما تنعرفهمش انا كنمشي ليهم، ولكن الاسماء ديالهم ما كنعرفهمش. ها نتوما هنا عاوتاني غادي نوقفوا في السطوب. من بعد السطوب الزنقه الاولى غادي ندورو منها، الزنقه الاولى غادي ندوزو منها على اليمين ديالنا. غادي نطلعوا، غادي نشدو هاد الطواله كامله حتى لواحد الجرده كبيره، وغادي ندورو عاوتاني. غنوصلوا الجرده وغادي نشارك معكم. وهنا كيف كتشوفوا البنات دابا وصلنا لهاد الجرده هذه، هي اللي منها غادي ندورو. غتلقاو واحد الصيدليه، هذيك الصيدليه كيقولوا صيدليه المغربيه على ما اظن، المغربيه. اول زنقه على هذيك الصيدليه كتدخلوا منها بحال هكا. غادي نوقفوا حتى تخوى الطريق ومن بعد غادي ندخلوا عندها. كدوروا على الصيدليه ومن بعد كدوروا على اليمين، كتلقاو الحانوت ديالها حدا واحد مول الحانوت. اذا غنستاسيوني هنايا، غادي ندخل عندها. ها المحل ديالها هي ما معلقه عليه حتى شي حاجه، ما كاتبه ما والو. هنا هي ساده، ندقلها تحل عليا. هنا من بعد ما عطيت لخديجه تكاشط وسالينا، الله يرحم ليها الوالدين والله يجازيها بخير. صافي هنا غنديو هدى، نديها دابا البسكوره، ولكن حتى هي دارهم ما كاينينش خارجين لواحد الطبيعه، حيطنا عليهم داكشي حتى هما خارجين للطبيعه. غادي ندوزو عندهم ان شاء الله بحول الله. المهم خليكم معايا. الطبيعه دابا راه وقتها والناس خارجه ما شاء الله، زوينه الطبيعه بصراحه والله. اي والله يرفع علينا هاد البلاء هذا ورجعوا للعاده ديالنا القديمه، بلا تيخرج. صافي هنايا شادين الطريق مازال. كيف قلت لكم غادي نوصلوا ان شاء الله. احنا وصلنا عندهم، هما كاينين هنايا فهاد البلاصه هادي. احنا شفنا الطوموبيله ديالهم حيت عارفين الطوموبيل وبانوا لينا. ها انتم شوفوا الناس خارجين ما شاء الله. وشو الخضور على الزينات، الطبيعه فن. صافي هنايا حنا شفناهم. صافي غنبلاصيو تحت الطوموبيل، غنبركو معاهم شي شويه ومن بعد ان شاء الله عاد غادي نطلعوا معاهم للدار. المهم خليكم معايا حتى الاخير لا فيديو. هنا كيف كتشوفوا البنات من بعد ما جبت هدى للدار، ها انتم قدامهم هما الطبيعه شفتوا. صافي جبتها وغادي تمشي معايا دابا راجعه. النوبه يلا غنهبط نبارك معاهم شويه ومن بعد نمشيو. وهنا كيف كتشوفوا البنات من بعد ما جمعنا ضحكنا ودرنا الكوتي ضحكنا بيناتنا، صافي حنا دابا راجعين ان شاء الله للدار. هنا غنقول لكم الا عجبكم لا فيديو ديروا لي جيم، شاركوا معايا في القناه باش يوصلكم كل ما هو جديد. تنحماق عليكم كاملين بالصحه والراحه وفرجه ممتعه للجميع، ونتمنى نكون خفيفه ظريفه على قلوبكم في هذا الفيديو هذا. واعطوني الراي ديالكم كي جاتكم الطبيعه بالنسبه للناس الجاليه مع من تنهضر. يلا بسلام عليكم حتى الفيديو جاي ان شاء الله بحول الله.